تسجيل. سلام عليكم اعزائنا المشاهدين المتابعين اللي مليتوا من عندنا، انا ادري مليتوا من عندنا، تحملونا شوية. جاي الصيف راح بعد ما تشوفون سفرات، ترتاحون من عندي. طبعا اليوم جمعه المصادف 17/3، يعني باقي 4 ايام للدخول، يعني الثلاثاء يمكن هو الدخول اعتقد. اي ثلاثاء اي. هم نطلع، يعني تحملوها من الدخول. والله كريم. احنا هسه متنزه مقابيل الجراج الناصريه الموحد. هذا اكو متنزه كبير وحلو، وجاي هسه كابتن علي، راح كابتن علي سيد علي العلوي، كابتن علي العلوي راح يوفركم شوي شي بالمنظر. يا اخي بلا زحمة عليك اذا تروينا البحيرة، شوف المنظر الجميل هذا، شوف افتر. صار. شوف هذا المنظر، لا تروح بعيد، بس. ايه. هسه الزاوية صحيحه، لا اكو زاوية، أيوة. نروح نروح، لا تفرح على شفت المنظر الحلو هذا البديع. طبعا كان ويانا، نتمنى كان ويانا سيد احمد العلوي وسيد حيدر العلوي وواحد مال العلوي. المهم الظاهر يعني ظروف خاصة من عندهم من بيجين. وهاي السفرات تشوفون جمالية الناصريه، والجو ربيع طبعا، والحر جاينا وراح نبقى سنة كاملة ما نطلع، فهي فرصة هاي الايام ما تتعوض. شوف ذيك الدجاج مال الماي، هذا الدجاج مال الماي، شوفوا 4 شهور. دجاج ماي هذا، شفتوا طبعا المنظر الحلو هنا وهدوء، ماكو احد. يعني ليش اكو مناطق داخل الناصريه حلوة بس لازم واحد يدلها، احنا ما ندلها. هسه جينا وتفاجأنا بجمالية المنظر، ويانا جماعة ونفس الشلة، انا اقدر عليهم وانا اجيب الفريق المختص. الفريق المختص عمليات الكبار، طبعا سيد احسان العلوي، سيد حسون العلوي، حسين بس هو كابتن حسين، هذا هم يحب السفر عكس إخوانه. اي هذا الفيديو اذا شافه حدوري وحمودي راح يندمون، راح يقولون لنا طالعين وياكم سفر، كنت متفق وياه ما نطلع سفر. ايه. بس هم اعتيادي خلاهم النوم وظروف عندهم، ما ادري بعد يجوز عندهم شغل، مريض شيء. وراح ارسل فركم جولة قصيرة بهذا المتنزه الحلو، ما ادري وش اسمه المتنزه هذا، ما اعرف شو اسمه، لكنه راح ناخذ جولة صغيرة ونطلع ناحية الاصلاح، هناك مرسى الزوارق، نشوف شكو ماكو. يعني هي جولة حلوة. حسوني صورني. يلا. حسوني. متنزه الجراج موحد اسمه. متنزه. بعد جاي يصور. يلا لا جاي يصور. جاي يصور. صورة؟ لا فيديو ما اي مين خاف انطي لك صورة أنا. يلا. جاي يصور بعد مو؟ اي سعادة. يا عم اقطع لو خليه بعد اسجل. يلا. صورة صورة. طلع لي كل جسمي. يلا.